لمحات من كيمت مع إسلام مكرم. نفر هيرو. اتكلمنا كتير عن الإلهة نوت، إلهة السماء. هنرجع نتكلم عنها تاني دلوقتي. طيب حد يعرف ليه السماء فوق والأرض تحت؟ ليه ما يكونش العكس مثلا؟ ليه مش الأرض هي اللي فوق والسماء اللي تحت؟ الصورة اللي قدامنا دلوقتي هتجاوب عن السؤال ده. قدامنا شو إله الرياح يقوم برفع نوت إلهة السماء إلى أعلى. على فكرة نوت دي بنته. ويترك جاب إله الأرض تحت، وجاب كمان ابنه. وده علشان يخليهم منفصلين عن بعض للأبد، لأن هما كانوا عايزين يتجوزوا من غير ما ياخدوا إذن الإله رع جدهم وأبو الآلهة جميعا. لذلك هنلاحظ إن جاب في حالة انتصاب شديد، وإيزيس واقفة على اليمين، نبحبت اللي هي نفتيس واقفة على اليسار، والإله رع إله الشمس أبو كل الآلهة يظلل الجميع فاردا أجنحته. الرسم ده من تابوت أحد النبلاء من الأسرة 21 حوالي 1060 قبل الميلاد، وبيمثل مرحلة من مراحل الخلق. في منظر تاني داخل تابوت السيدة إيست من الأسرة 26، هنشوف موت بترفع قرص الشمس لأعلى، وحولها أبناء حورس الأربعة. اضغط متابعة للصفحة ولايك وشير. كيمت أصل كل شيء.